Salut à tous, j'espère que vous allez bien. نكملوا إن شاء الله الكور ديال l'embryologie. وصلنا في لا ségrégation soma germain. شنو هي soma وشنو هي germain؟ قال لك ensemble des cellules différenciées qui édifient les différents organes. Soma يعني en général tous les cellules le corps sont des cellules somatiques. Les cellules, les cellules nerveuses, les cellules cardiaques, les cellules du poumon, les cellules des reins, toutes les cellules du corps sont des cellules somatiques, à l'exception des cellules souches qui donnent les gamètes. Toutes les cellules du corps sont des cellules somatiques, à l'exception des cellules germinales. هذيك السيلول الجيرمينال انا عارفهم شنو هما لانهم هما قلال في لو كور. شنو هما؟ واحد لي سيلول كي ايشاب على ديفيرونسياسيون اي ديمور توتيبوتونت. كي ايشاب على ديفيرونسياسيون يعني ما كتكونش ديفيرونسيي، ما كتكونش سبيسياليزي. هاد السيلول جيرمينال ما كتكونش سبيسياليزي، كتكون واحد السيلول توتيبوتونت. كيفاش توتيبوتونت؟ بحال مثلا سيلول سوش اللي غيعطونا اللي كيكونوا في لو كور اللي غادي يعطونا لي غاميت. مثلا واحد السيلول كيبقاو يتملتيبلياو باش كيعطونا لي غاميت، كيعطونا واحد السيلول اللي هي سيلول ديفيرونسيي. يعني هادوك لي سيلول سوش ما كيكونوش نورمالمون ما كيكونوش سيلول ديفيرونسيي، ما كيكونوش سيلول سبيسياليزي. يعني كيديروا واحد الفونكسيون انهم كيبقاو يتملتيبلياو باش كيعطونا واحد السيلول اللي هي سبيسياليزي بحال لي غاميت عندهم واحد الدور في لا ريبرودكسيون. مثلا سيلول توتيبوتونت بحال لوف ولا لوف فيكوندي. هاد لوف فيكوندي ولا زيغوت كتكون كتبقى عليها واحد لا ديفيزيون وهذيك السيلول توتيبوتونت. علاش؟ لانها كتعطينا من بعد واحد لي سيلول. هذوك لي سيلول كيكونوا كل سيلول كتعطينا سيلول سبيسياليزي توتيبوتونت بحال مثلا زيغوت واحد السيلول توتيبوتونت. علاش؟ لان هذيك الزيغوت من بعد كتكون زيغوت ولا لوف. هذيك الزيغوت كتكون ولا لوف فيكوندي. هذيك الزيغوت كتبقى على واحد الانقسامات، واحد لي ديفيزيون. يعني هذيك الزيغوت كتقدر تعطينا مجموعه من لي سيلول ديفيرونسيي. يعني كتقدر تعطينا واحد لي سيلول سبيسياليزي. هي سيلول تقدر تعطينا مجموعه من لي سيلول باغ واحد الانقسامات، واحد لي ديفيزيون، وتعطينا واحد لي سيلول اللي هما سيلول سبيسياليزي. مثلا لوف من غتبقى تنقسم غتعطينا لي سيلول مثلا ديال الكاردياك، غتعطينا لي سيلول يعني تقدر تعطينا لي سيلول سوماتيك، تقدر تعطينا سيلول سوماتيك ولا سيلول سبيسياليزي. يعني كيف ما قلنا لو كور كامل راه واحد يعني كيتفورما لنا واحد لي سيلول سوماتيك. جميع لي سيلول دو كور سون سيلول سوماتيك à l'exception ديال لي سيلول اللي كيعطونا لي غاميت. لي سيلول سوش اللي كيعطونا لي غاميت، وحتى لوف فيكوندي كتكون سيلول جيرمينال. Dans un organisme pluricellulaire, la majeure partie des cellules est représentée par le soma. يعني في لو كور كامل tous les cellules de corps sont des cellules somatiques. La peau, le جلد كيكون فيها دي سيلول سوماتيك. مثلا الجلد كيكون فيه دي سيلول سوماتيك. مثلا القلب فيه دي سيلول سوماتيك. لي غان فيه سيلول سوماتيك. التيوب ديجستيف فيه سيلول سوماتيك. يعني جميع لي سيلول دو كور سون دي سيلول سوماتيك. حتى لو غلوبول روج سون دي سيلول سوماتيك. ولكن لي سيلول جيرمينال هما دوك لي سيلول اللي يقدروا يعطونا لي غاميت، يعني اللي يقدروا يفورميو لنا لي غاميت. علاش؟ كيكونوا غالبا دي سيلول سوش. La ségrégation soma-germain intervient généralement très tôt durant le développement embryonnaire. يعني هذيك لا ségrégation soma-germain الفصل ديال السوما على الجيرمان لي سيلول سوماتيك على لي سيلول جيرمينال كتكون في لا ديفلوبمون امبريونير. يلاه كتبدا لنا لا ديفلوبمون امبريونير كيبداو يتعزلوا لي سيلول سوماتيك مع لي سيلول جيرمينال. اون فوا كيكون عندك لي ديفيزيون في هذاك لوف ولا هذاك الزيغوت كتوقع فيها واحد لي ديفيزيون. هذوك لي سيلول اللي كيبانوا لينا سون لي سيلول سوا سيلول سوماتيك ولا سيلول جيرمينال. يعني كتكون في لا ديفلوبمون امبريونير. بحال اكزومبل مثلا عند لي زانسيكت، عند الحشرات l'initial germinal يعني البدايه ديال لا جيرميناسيون ديال لو جيرمان. يعني كتكون عندنا سو ديستانغ دي لا 3e ديفيزيون ميتوتيك دو ديفلوبمون امبريونير. يعني كتكون عندنا في لا 3e ديفيزيون ميتوتيك. يعني لا بروميير ديفيزيون، دوزيام ديفيزيون، لا 3e ديفيزيون ميتوتيك كيبان لنا لاباريسيون ولا l'initiation دو جيرمينال، لاباريسيون ديال لي جيرمان ولا l'initiation germinale.
هي فاش تكون عندك ميثوديك دو ديفلوبمون امبريونير ستاد 8 سيلول او بلاستومير، يعني كتكون عندك واحد ستاد اللي يكون عندنا فيها 8 لي سيلول ولا 8 لي بلاستومير. غنعرفوا شنو هو لو بلاستومير، وغادي نعرفوا ان شاء الله الانقسامات اللي غيوقع لنا في الزيغوت. دابا غادي ندوزو لا غاميتوجينيز. لا غاميتوجينيز شنو هي لا ديفينيسيون دو لا غاميتوجينيز؟ غاميت سيتادير باينين راه لي غاميت مشاش، جينيز سيتادير فورماسيون، يعني سيتادير لا فورماسيون ديال هذاك لي غاميت. سي ليفولوسيون سوبي par l'ovogonie et les spermatogonies pour donner naissance, pour donner des gamètes. يعني هذوك لي زوغوني ولي سبرماتوغوني سون دي سيلول سوش، يعني هذوك لي سيلول سوش هما اللي قلت لكم هذوك سون دي سيلول كيف دايرين، سون دي سيلول جيرمينال، سون سيلول جيرمينال هما اللي غادي يعطونا اش يعطونا لي سبرماتوزويد دونك ولا يعطونا لوفوتيد. فلما نهضروا حنايا على لوفوغوني يعني خاص باللي فام، السبرماتوغوني خاص بالمال. لوفوغوني غادي يعطونا لوفوسيت 2، يعطونا لوفوسيت 2، ولي سبرماتوغوني غادي يعطونا اش غادي يعطونا لو سبرماتوزويد، يعني غيعطونا لو سبرماتوزويد. يعني لو غاميتوجينيز واحد التطور كيوقع لوفوغوني ولي سبرماتوغوني باش كيعطونا واحد الامشاج. يعني هاد لي زوفوغوني ولي سبرماتوغوني هما واحد سيلول سوش، يعني واحد الخليه كتبقى تنقاسم باش كتعطينا لي غاميت. قال لك لي سبرماتوغوني اي لوفوغوني سون لي سيلول سوش، يعني سيلول سوش دي بلويد، c'est-à-dire des ploïdes de zen chromosomes، يعني عندهم 2 chromosomes qui constituent le stock germinal à partir duquel seront fabriqués les gamètes، يعني هي اللي كتفابريكي لنا لي gamètes tout au long de la vie sexuelle de l'individu. شنو هي tout au long de la vie sexuelle de l'individu؟ يعني مثلا عند المال عندنا مثلا هاد السبرماتوغوني غتبدا لينا في لافي فوتال. لافي فوتال هي المرحله الجنينيه، غتبدا لينا المرحله الجنينيه وغتنتهي لينا عنداش في لا سينيسونس عند الشيخوخه. يعني من غتولي الشيخوخه يعني ما بقاش عندنا هاد السبرماتوغوني، ما بقاش هاد السبرماتوغوني خدام. يعني لافي سيكسويل عندنا عند المال كتبدا لينا من لا سينيسونس حتى للشيخوخه. هذه هي لافي سيكسويل دو لانديفيدو. حتى هادشي حتى هو كيترتب على لي فام، حتى هي عندها واحد لافي سيكسويل ديال الخاصه بها. دابا لا غاميتوجينيز كونسيست اون 3 فاز برينسيبال. يعني هاد لا غاميتوجينيز عند سواء عند المال ولا عند الفيميل فيها 3 لي فاز، بجوجهم عندهم 3 لي فاز. لا فاز دو مولتيبليكاسيون، لا فاز d'accroissement et la phase de maturation. نعرفوا كل فاز شنو كيوقع فيها. لا فاز دو مولتيبليكاسيون سواء عند المال سواء عند الفيميل consiste en une simple augmentation accroissement de nombre de cellules par métose. يعني كيفاش؟ يعني لو ميتوز يعني عندنا واحد سيلول مثلا، سيلول وحده، هذوك السيلول غتبقى ديفيزا. يعني عندنا سواء اوفوغوني ولا سبرماتوغوني غتبقى ديفيزاو يعني غيعطونا بزاف لي سيلول، يعني بزاف ديال لو زوفوغوني ولا بزاف ديال لو سبرماتوغوني. بحال مثلا هنايا نورمالمون في الاول كتكون عندنا سيلول وحده، يعني في الفاز دو مولتيبليكاسيون كانت سيلول وحده 2 كروموزوم. يعني هاد السيلول وقع لها واحد الانقسام تحولت لنا 2 سيلول، يعني 2 سيلول بحال يعني كيشبهوا الخليه الام. هاد 2 سيلول بالدور ديالهم حتى هما غادي ينقسموا يعطونا 2 سيلول، يعني كانوا 2 غيولوا 4 غيولوا 8، يعني غيولي عندنا بزاف ديال لي سيلول عندهم 2. يعني هنا كيكون عندك لو ميتوز، هذا كيتسمى لو ميتوز. هاد الميتوز شنو كيدير لينا؟ كي اوغمونتي لنا لو نومبر، يعني كانت سيلول وحده ولاو بزاف لي سيلول عندهم 2 كروموزوم. يعني هنايا كتكون عندك مولتيبليكاسيون، يعني كيتكثروا. يعني عندنا كانت عندنا اوفوغوني وحده ولاو عندنا بزاف لي زوفوغوني، كانت عندنا سبرماتوغوني وحده ولات عندنا بزاف لي سبرماتوغوني، كلهم كيكون عندهم 2 كروموزوم. لي سيلول هي سون انكور ا 2 كروموزوم، لان السيلول الاولى كانت عندها 2 كروموزوم وقعت لها انقسام باغ ميتوز عطاتنا 2 كروموزوم. لو سيلول عندها 2 كروموزوم،
يعني هنا فاش كتفكركم هاد القضيه هذه كتفكركم في لا ريبرودكسيون اسيكسويل. هنا في هذه الحاله هذه شنو هي لا ريبرودكسيون هذا ريبرودكسيون سيكسويل، ولكن هنا في لا فاز دو ملتيبليكاسيون كتكون عندك ريبرودكسيون اسيكسويل. يعني عندنا لا ريبرودكسيون اسيكسويل. يعني هنا في الاول شنو قال لنا؟ في الاول قال لنا existe seul ou peut superposer la reproduction sexuelle. يعني في الاول قال لك سواء تكون existe seul عند كيلكو انيمون، مثلا عند مثلا عند لي بروتوزوير. البروتوزوير كتكون عندها غير لا ريبرودكسيون اسيكسويل، يعني كتبقى ديفيزا باش كتعطينا بزاف ديال البروتوزوير، يعني كي اوغمونتي لنا النومبر دو بروتوزوير، يعني كيعطونا بزاف لي بروتوزوير. ou peut superposer à la reproduction sexuelle بحال في هاد لوكا هادي. يعني في الاول في الفاز دو ملتيبليكاسيون كتكون عندك لا ريبرودكسيون اسيكسويل، يعني لوفوغوني كيبقاو يتملتيبلياو باش كيعطونا بزاف لي زوفوغوني، يعني هاد ريبرودكسيون اسيكسويل. ومن بعد كتكون عندك لا ريبرودكسيون سيكسويل اللي كتكون معروف عليها بالميوز، كتكون معروفه بالميوز. هنا هادشي علاش قال existe seul peut se superposer à la reproduction sexuelle. Donc les cellules sont encore à deuxième chromosome. يعني هنايا كان deuxième chromosome ولا deuxième chromosome هادو غيديفيزاو لدو، هادو غيديفيزاو لدو ولا 4 سيلول غيكون عندهم حتى هما deuxième chromosome. يعني هنا كيبقاو عندهم كلهم deuxième chromosome. ندوزو la deuxième phase, c'est la phase d'accroissement où les cellules accumulent des substances de réserve. Les cellules sont toujours à deuxième chromosome. يعني هذاك السيلول مثلا هاد السيلول هادي كتحبس لا ملتيبليكاسيون، ما كتبقاش تملتيبليا، ما تعطيناش دو سيلول، ولكن غادا تكبر. يعني غادا دير لاكوميلاسيون دو ريزيرف، غادا تكبر. يعني لي ريزيرف هي لو نوتريمون، يعني غادا تاكل باش تبدا تكبر غتولي عندنا دو تاي تري امبورطون، تولي كبيره. يعني هنايا لا فاز داكروازمون، يعني غتولي عندنا غرون بارابور كيف كانت، يعني غتكبر هذيك لي سيلول غتبدا تكبر. هادي او لي سيلول accumulent de substances de réserve. Les cellules sont toujours en deuxième chromosome. شنو الفرق ما بين la phase de multiplication et la phase d'accroissement؟ La phase de multiplication عندنا l'augmentation de nombre، يعني غتبدا تكثر. Mais par contre la phase d'accroissement c'est l'augmentation de taille، يعني لا طاي ديالها غتكبر، ماشي لو نومبر مي لا طاي ديالها غتكبر. وعندنا لا فاز دو ماتوراسيون هي لا فاز ديال الديفيزيون pendant laquelle chaque cellule diploïde، يعني كانت هنا عندنا دوزان كروموزوم، يعني كل وحده هذاك اللي كبرات هذاك سيلول داك اكومولات لو سبستانس دو ريزيرف ولات عندنا دو طاي كبيره، غتوقع عليها لا ديفيزيون باغ ميوز. يعني كانت عندنا دوزان كروموزوم باغ ميوز تولي عندنا 4 سيلول ابلويد، يعني عندها 1 كروموزوم، تولي عندنا 4 سيلول ابلويد يعني 1 كروموزوم، يعني مشات لنا من 2 كروموزوم ل 1 كروموزوم. هادو هو لي 3 فاز كيكونوا عند المال وعند الفيميل اون ميم طون، يعني بجوجهم نفس المراحل كيكون عندهم هاد لي فاز. هنا الشيما كتبين لنا هاد لي 3 فاز. دونك هنا المال وهنا الفيميل، لو مال اي لو فيميل. المال عندنا الاول كانت عندها واحد سيلول وحده، يعني سيلول وحده سميتها هنا عندنا لوفوغوني وهنا عندنا سميتها لو سبرماتوغوني. لوفوغوني و سبرماتوغوني وقعت لهم لو ملتيبليكاسيون، يعني اوغمونطاسيون دو نومبر، يعني كثروا ولاو كثار بزاف، يعني نتقاسموا لجوج، قاسموا هذه انقسمت لجوج عطاتنا 4، يعني من سيلول وحده ولاو عندنا 4 لي سيلول، وهاد 4 لي سيلول كل وحده بدات تنقسم اكسيتيرا. يعني هنا عندنا لا ملتيبليكاسيون دو نومبر، حتى هنا نفس القضيه عندنا لا ملتيبليكاسيون دو نومبر. بالنسبه لاكروازمون سيلول وحده، يعني سيلول من بين هذوك لي سيلول زوفوغوني غتحول لوفوسيت 1، يعني توصل المال شنو كيوقع، يعني غادا اوغمونتي لنا لا طاي ديالها، يعني لا طاي ديالها غادا تكبر، يعني تولي عندنا طاي تري امبورطون، طاي كبيره. دونك هذيك السيلول اللي وقعت لها لا كروازمون ماشي هاد السيلول اللي وقعت لها الملتيبليكاسيون، نو هاد السيلول اللي وقعت لها لا كروازمون هاد السيلول غتوقع لها لا ماتوراسيون.
لا ماتوراسيون يعني غاديفيزي كتعدى 2 ان غتديفيزي 2 سيلول على ان يعني هنا من هنايا لهنا راه لا فاز كتسمى لا فاز ريدكسيونيل ومن هنا لهنا ليكواسيونيل يعني هي اللي هضرنا عليها في الاول. هنا هضرنا قلنا كاينه ديفيزيون ريدكسيونيل ديفيزيون ايكواسيونيل. هادشي اللي غيوقع لها في الفاز دو ماتوراسيون باغ لا ميوز. ديفيزيون كتكون عندك ديفيزيون ريدكسيونيل اي ديفيزيون ايكواسيونيل. هادشي اللي غيوقع هنا يعني وقعت لها لا ديفيزيون ريدكسيونيل بوي وقعت لها ديفيزيون ايكواسيونيل باش كتعطينا السيلول الاخرى ديالها اللي هي المسيج الانثوي. هذاك المسيج الانثوي حتى خاصنا المسيج ذكوري اللي هو يكون عندك 2 كروموزوم ينقسم حتى هو باغ دو زيتا سكسيسيف يعني لا ريدكسيونيل اي ايكواسيونيل باش يعطونا فاز دو ديفيرونسياسيون يعني باش يعطونا السبرماتوزويد. هذوك السبرماتوزويد غيتليا لينا يعني هذوك السبرماتوزويد ماشي الذكري مع ماشي الانثوي غيتلياو باش يعطونا زيغوت. هذيك زيغوت اوقع على هذاك زيغوت راه واحد سيلول توتيبوتونت سيتادير غادي توقع على واحد الانقسامات باش يعطونا واحد لي سيلول سبيسياليزي. دابا هادي اون جينيرال شنو كيوقع في هذوك لي 3 فاز اون جينيرال، ولكن غادي نمشيو عند المال شنو كيوقع وعند الفيميل شنو كيوقع بالضبط. نمشيو عند المال اللي هي سبرماتوجينيز. Le spermatogenèse, c'est la formation de spermatozoïdes. Le genèse, c'est la formation. Spermatogenèse, c'est la formation de spermatozoïdes, ou la spermatide. قلنا كاينين 3 فاز دائما حطها في بالك بان كاينين 3 لي فاز اللي كاينين. لا فاز دو مولتيبليكاسيون، لا فاز دو كروازمون، لا فاز دو ماتوراسيون. كيف ما قلنا لا فاز دو مولتيبليكاسيون كما تسمع فاز دو مولتيبليكاسيون c'est-à-dire l'augmentation de nombre c'est-à-dire l'augmentation دو نومبر. كانت عندك سيلول وحده غيبداو يكثروا يولوا عندنا سيلول بزاف يعني واحد بروسيسوس كونتينيو يعني واحد بروسيس كتكون مستمره يعني واحد بروسيس مستمره كي كومونس دو لا في فوتال يعني كتبدا لينا في المرحله الجنينيه سا كونتي à la puberté. Ça continue يعني devient très fort يعني devient بزاف يعني devient très actif يعني كتولي بكثره في لا بيبرتي يعني في مرحله البلوغ كيولي عندنا بكثره هاد لا فاز دو مولتيبليكاسيون كتولي عندنا بكثره السبرماتوغوني كيبقاو يديفيزو بزاف في هاد لا فاز دو بيبرتي اي سو بورسوي جوسكا لا سينوسونس يعني كتم حتى لا سينوسونس سن الشيخوخه يعني الشيخوخه كتوقع فينا هاد لا فاز دو مولتيبليكاسيون ما كتبقاش عند لو سبرماتوغوني. عند المال phase d'accroissement de façon régulière يعني كتكون عندنا de façon régulière certains spermatogonies يعني ماشي كلهم certains spermatogonies c'est de se multiplier يعني كتوقف لينا la multiplication يعني ما تبقاش تعطينا دي فوغوني اخرين يعني كتوقف المultiplication et commencer à accumuler des réserves يعني بحال هنايا وحده منهم وقفات المultiplication يعني ما تعطيناش لو سيلول ولكن وقفت الملتيبليكاسيون وغتبدا تريزيرفا يعني تبقى تاكوميلي في لي ريزيرف يعني كومونسي ا اكوميلي دي ريزيرف سو ترانسفورم غتحول ان سي اون سبرماتوسيت 1 يعني ملي غادي تحول يعني كانت هنايا نورمالمون فهاد السيلول كانت سبرماتوغوني تحولت لينا هنايا تحولت لينا سبرماتوسيت 1 يعني علاش تحولت لينا سبرماتوسيت 1 حيت هنا تكبرت لينا في لاطاي يعني كبرت في لاطاي تحولت لسبرماتوسيت 1. هذوك سبرماتوسيت 1 و سبرماتوغوني توجور عندهم 2 كروموزوم توجور باقي عندهم 2 كروموزوم. Maintenant, on nous la phase de maturation. La phase de maturation, إمتى غتبدا لينا هاد لا phase de maturation غتبدا لينا في الانترفيان. إمتى غتبدا لينا هاد الماتوراسيون إمتى تبدا لينا هاد الماتوراسيون intervient dès la puberté يعني في لا puberté في مرحلة البلوغ غتبدا عندنا لا ماتوراسيون يعني مرحلة النضج. هاد لا ماتوراسيون غتحول لينا هاد سبرماتوسيت 1 اللي حصلنا عليها في لا فاز داكروازمون يعني شاك سبرماتوسيت 1 دون دو سبرماتوسيت 2 يعني تحول لنا دو سبرماتوسيت 2 يعني هاد لو سبرماتوسيت 2 عنده ان كروموزوم يعني عنده ان كروموزوم
يعني حولت لينا من دوزين كروموزوم لان كروموزوم. هنا بدات عندنا الميوز. الميوز شنو هي؟ قلنا كيغيدوي لو ستوك كروموزوميك، يعني كتحول لينا من دوزين لان، يعني حولت لينا اش؟ حولت لينا لو سبرماتوسيت 1 اللي كانت عندها دوزين كروموزوم، حولتها لينا سبرماتوسيت 2 اللي عندها ان كروموزوم. شحال عطاتنا من سبرماتوسيت 2؟ عطاتنا جوج، يعني وحده عطاتنا جوج لو سبرماتوسيت 1، وحده سبرماتوسيت 1 عطاتنا دو سبرماتوسيت 2. بوي من بعد هذوك سبرماتوسيت 2 غيعطيونا 4 سبرماتيد، ولكن غيبقاو عندها ان كروموزوم كيف ما هنايا في الشيما. يعني هنا كانت عندنا سبرماتوسيت 1 عطاتنا دو سبرماتوسيت 2، يعني سبرماتوسيت 2 سبرماتوسيت 2 دو سبرماتوسيت 2. هذوك لي سبرماتوسيت 2 عطاونا كل وحده عطاتنا دو سبرماتيد، يعني ولاو عندنا 4 سبرماتيد، يعني دو سبرماتوسيت 2 عطاونا 4 سبرماتيد. 4 سبرماتيد. باقي حنا يلاه واصلين في السبرماتيد، مازال ما وصلناش للسبرماتوزويد. كيفاش غيولي عندنا السبرماتوزويد؟ دونك هنايا عندنا لو ميتوز. نعاودو من الاول. هنا عندنا لا فاز دو مولتيبليكاسيون، يعني عندنا سيلول par la division. كانت عندنا سيلول وحده ولات عندنا بزاف لي سيلول، سي l'augmentation de nombre. هنا عندنا الميتوز، سي لا ديفيزيون، لا reproduction asexuée. سيلول وحده يعني سيلول وحده يعني سيلول augmentat في لا طاي، يعني ولات عندنا augmentation de taille. une fois augmentat la taille عندنا لا فاز d'accroissement. هنايا تحولت ولات عندنا سبرماتوسيت 1. هذاك سبرماتوسيت 1 يعني وقع ليه واحد الميوز فاز ريدكسيونيل ايكواسيونيل باش عطانا دو سبرماتوسيت 2. هنا كان عندنا دوزين كروموزوم ولات عندنا ان كروموزوم. وهنايا كل سيلول كل سبرماتوسيت 2 عطاتنا دو سبرماتيد، دونك عطاتنا دو سبرماتيد باش ولا في الاخر عندنا 4 سبرماتيد، يعني دو سيلول دو سبرماتوسيت 2 عطاونا 4 سبرماتيد. وهذوك اللي 4 سبرماتيد غتوقع عليهم لا ديفيرونسياسيون باش غيوليو عندنا لو سبرماتوزويد. يعني كل سبرماتيد يولي عندنا سبرماتوزويد، كل سبرماتيد يولي عندنا سبرماتوزويد. غادي نعرفوا هاد من لو سبرماتيد سبرماتوزويد شنو غادي يوقع ان شاء الله في الفيديو القادم. واللي عنده شي كاستيون وعنده شي تدخل مرحبا في لي كومونتير ولا عندي في الواتساب يصيفط لي ميساج يقول لي هل شنو ما فهمتش. مرحبا في اي وقت. بون كوراج.